السلام عليكم الخوت، تحية لكم. الموضوع ديالنا بونو الهلال صيفطت رسالة للجامعة المغربية لو ديت بونو، قالوا لي خليونا بونو ما يجيش يلعب كاس افريقيا، راه عندنا ماتشات كاس اسيا ديالو. انا ما خبارهمش راه بونو كان بغاتو الريال، قال لهم لا ما نجيش، قال لهم غنمشي نلعب مع المنتخب الوطني المغربي في كاس افريقيا، وخلى الريال ريال. امنية اللعابه، امنية اي لاعب يتمنى يلعب مع الريال، قال لهم لا نلعب مع المنتخب الوطني المغربي، بلادي هي الاولى. غادي نتوما الهلال يقولوا لي لا ما تمشيش، انا الناس نعيطوا رجع خلي بونو يلعب معنا كاس اسيا. اي لحظة يفقع عليكم العقد، يقول لهم السلام عليكم شي بحال، ميبقاش نلعب معاكم كاع. خبرهمش هاد يقولوا لهم بونو بعقلهم، هادو المشاكل بعقلهم. هادشي اللي كاين الخوت، شي partage، شي abonner الخوت.